السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي التلاميذ في هذا الفيديو تصحيح مباشر لواحد لا برودكسيون كريت اللي صيفطها لينا الزميل ديالكم عبر موقع الواتساب. قبل ما نبداو في التصحيح ديال لا فيديو طبعا غادي نقول لكم هبطوا للوصف ديال لا فيديو تلقاو اللين اللي غيديكم من الموقع اللي فيه بزاف ديال الفيديوهات من بينهم هذا الفيديو هذه وبزاف ديال الفيديوهات اخرين اللي صححنا مباشره او اللي اقترحنا عليكم. دونك غادي نحاول نمشي لا برودكسيون نمشي للتصحيح لو فون ديالها نشوف اول باردون نشوف لا فورم ديال الاولى. دونك كما جرت العاده هو اننا كنشوفوا لا فورم واش مزيانه لا فورم كتبان ليا اكطويلمون يعني الانتروداكسيون راه بوحدها مزوله لو ديفلوبمون فيه 3 ديال لي باراغراف دونك بروبابلومون كتب هذا بلو بلان دياليكتيك. فينالمون لا كونكلوزيون مزوله بوحدها دونك سي تري بيان او نيفو دو لا فورم يعني شكلا راها لا برودكسيون راها مزيانه. نرجعوا لو كونتوني نشوفوا شنو ديال الاخ ديالكم الصديق ديالكم. Actuellement, il est fortement question du thème des relations sociales partout. Partout on va. Donc, حيد هذيك on va. Donc, partout. يعني في أي بلاصة مشينا راه باينة. Donc, partout. En effet, comme la Zoubida, on a constaté que beaucoup de gens partagent leurs secrets avec d'autres amis, voisins, familles. Or, est-ce que ce comportement est acceptable partout? Donc, partout. Est-ce que ce comportement est acceptable ou là est raisonnable? Mais l'ahsan est raisonnable, d'accord? Il y a ceux qui veulent partager leurs secrets dans toutes les situations. Certes, plusieurs arguments justifient leur opinion. Donc, leur a dit la S. Quand on a une opinion fait S, point. D'abord, très bien, بديتي باللي لوجيك. دونك غادي نعطي واحد الملاحظه قبل ما نكمل. هو هادوك لي كولور اللي كتستعمل هادوك الاساسيات فاش كيخدموا معكم لي برودكسيون كريت كيستعملوا هادوك لي كولور باش يبينوا لكم ان شي حوايج راه ضروريين من بيناتهم هذيك البوين دانتيروغاسيون من بيناتهم لي ليان لوجيك من بيناتهم داكوغ. دونك هادو دوك لي كولور باش كيبينوهم لكم ولكن النهار لو جور ديال ليكزامان انت خصك تكتب اون كولور وحده بالكحل اولا بالزرق. Donc, d'abord, on cite les problèmes et difficultés qu'elle rencontre aux études pour trouver des solutions. On ajoute le partage des événements heureux et joyeux. L'argument d'abord, on cite les problèmes et difficultés qu'elle rencontre aux études pour trouver des solutions. Ah, d'abord, oui. ولكن ما عبرتيش عليه مزيان. D'accord. Donc, difficultés qu'elle rencontre aux études. Donc, elle partage les secrets pour les aider à trouver des solutions. Ensuite, l'argument tenu, on ajoute le partage des événements heureux et joyeux. À titre d'exemple, on fait cela à l'approche des examens ou lors des révisions. Également, la bonne note, le mariage est partagé pour la bonne note. Le mariage est partagé pour une joie générale. هاد لي تيتر هاد لي زيكزامبل اللي خدمتي وهادو دونك سي داكشي مشعكك شويه فهمتي. حيت كتعطي ليكزامبل اتيتر ديكزامبل خصك تعطيني شي اكزامبل على هذاك فقط على لارغيومون الثاني. لارغيومون الاول الا بغيتي تعطيه شي اكزامبل خصك تمشي ديرو قبل من اونسويت ما ديرش هذاك لارغيومون يعني ليكزامبل باش تشرح لارغيومون الاول ولارغيومون الثاني في نفس البلاصه. لا شرح لارغيومون الاول في البلاصه ديالو عاد دير اونسويت عاد كتب لارغيومون الثاني ودير اتيتر ديكزامبل لو مارياج اي بارطاجي بور اون جوا جينيرال مثلا. داكوغ حيت هاد لو مارياج اي بارطاجي بور اون جوا جينيرال هي اللي كتشرح ليا هاد لارغيومون الثاني اللي مورا اونسويت. سينون الاخرين راه كيشرحوا ليا لارغيومون الاول دونك خصني نديرهم قبل من اونسويت نديرهم في الاول. Toutefois, il y a d'autres qui refusent ce comportement. En réalité, leurs avis se basent sur des situations réelles, situations RSAS. Point. En premier lieu, les relations sentimentales ne doivent pas être partagées avec n'importe qui,
D'accord, c'est-à-dire les relations يعني العلاقات الحميمية ما خصهاش تبارطاجها les relations sentimentales ولا الشاعرية ما خصهاش تبارطاجها مع الناس. D'accord. En second lieu, les secrets familiaux doivent rester au sein de la famille ou là, au sein de la maison sans connaissance des étrangers, donc sans les dévoiler aux étrangers. يعني بلا ما نقولهم للناس à titre indicatif, il se donne le risque de rupture et oui. Donc, pardon, de rupture et de. À titre de. Il, le risque des ruptures et le désaccord. Aussi, au niveau familial, il y a le danger de divorce et conflit. D'accord. Personnellement, je suis d'accord avec ces dernières. Ces dernières. Réellement, les secrets doivent rester cachés car il y a plusieurs facteurs nuisibles et négatifs sociaux dans cette attitude. D'accord, très bien, Mziane. Finalement, on peut conclure en disant que le partage des secrets divise la société en deux parties, opposants et partisans. Bon, opposants et partisans, mais la question qui se pose est, existe-t-il des amis fidèles, غير بال وحدة و اس fidèles de nos jours. D'accord, très bien. Donc مزيان. Donc هنايا لي زارغيومون مستعملين مزيانين اموان كو هادوك لي زيكزامبل اللي قلنا في الاول ما تستعملوش مزيان. هنايا دار دونك غادي نجاوب واحد البنت اللي كانت سولتني على لا سانتيز واش نديروها ولا ما نديروهاش. دونك هنايا مثلا دار بيرسونيلمون هذه سي اون سانتيز ولكن اللي عطى فيها الراي ديالو. داكور. دونك بيرسونيلمون جو سوي داكور. هنا عطى الراي ديالو حدد لينا الراي ديالو في لا سانتيز. انا داكور افيك سي ديرني مع هاد الاخرين هادو وعطاني ان ارغيومون ديالو. دونك هذه سي اون سانتيز اللي هي اكسبتابل. علاش؟ حيت راه بين ليا الموقف ديالو. هذا هو لو بوت ديال لا سانتيز، هو انني نبين الموقف ديالي انا مع من ونزيد ان ارغيومون. سي ميو يكون زاد ان نوتر ارغيومون غادي تكون احسن، سينو راه بارفيت حتى هذه راه مزيانه بحال هكا. دونك جو تروف انا هاد لا برودكسيون اي لي بون مزيانه تبارك الله، ما فيهاش دي زيرور بزاف. داكوغ، محترمه لا فورم، فيها لي ليان لوجيك، محترمه واحد المنهجيه معينه. دونك راه هي تري تري بارفيت. دونك هاد لا برودكسيون بيرسونيلمون جو بو دوني ما بين دونك ما بين 7 اي 9 على هاد لا برودكسيون هادي، وبالتوفيق للجميع. دونك ما تنساوش قبل ما نوقفوا لا فيديو انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا. ما تنساوش كذلك انكم تشوفوا لا فيديو تعاودوا تشوفوها وتسجلوا وديروا دي نوت عندكم باش تستافدوا مزيان يعني باش تطوروا من الاسلوب ديالكم في لا برودكسيون اكريت. وما تنساوش كذلك تهبطوا لا ديسكريبسيون تلقاو له ليا اللي غيديكم للرابط اللي اتفقنا عليه واللي فيه جميع لي فيديو اللي كنصحوا ديال لا برودكسيون اكريت. وبالتوفيق للجميع. تشاو تشاو.